السلام عليكم أخواتي ومرحبا بكم حصريا ولأول مرة في اليوتيوب، أقوى اتحاد أخوي لليوتيوبرز المغربيات والجزائريات، أقوى التحديات ومفاجآت لأول مرة على اليوتيوب، المتألقات والناجحات في فن الطبخ والتنظيم والخياطة والمزيد من المفاجآت ليعرف العالم أن المغرب والجزائر إخوة. المطبخ المغربي والجزائري نقدم لكم من أحسن الوصفات السهلة والبسيطة من أروع أيادي الطباخات الجزائريات وكذلك المغربيات، لتقدم لكم أحسن الوصفات السهلة والبسيطة، وكذلك مسابقة للمشتركين في القنوات، جوائز قيمة للفائزين من البلدين، فكونوا في الموعد، انتظرونا بقوة. بالنسبة للقنوات اللي غادي يشاركوا معنا في هذا الاتحاد اليوتيوبرز المغربيات والجزائريات، كاينه القناة ديالي اللي هي شهيوات حسنه ام هبه، وكذلك قناة سلطانه في بيتي، وكذلك قناة بيتي جنة بناتي، وكذلك قناة مطبخ فرح وشهيوات صفاء، وكذلك وصفات مريم الجزائرية، وقناة عالم سعاد، وقناة ام سامية. غادي نترك لكم الروابط اسفل هذا الفيديو، سيروا واشتركوا في القنوات ديالهم وشجعونا، لان عندنا اقوى اتحاد ان شاء الله باش نبينوا لكم باننا خوت وكنبغيو بعضياتنا، وهذه هي الحقيقة. خليت لكم بالراحة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.